من قلب الحدث from the heart of event سيداتي وسادتي التكلم اليوم عن مصر. مصر يا أم الدنيا، يعني مما يقال في تسمية مصر حقيقة أنها نسبة إلى مصرايم ابن حام ابن نوح عليه السلام. سيدنا نوح عليه السلام يقال أن لديه 3 أولاد، سام ويافث وحام، فهذا مصرايم ابن حام، لذلك أخذت اسم مصر. في الحقيقة التكلم عن مصر يعني النقاط التي نطرحها القضايا الديموغرافية والاقتصادية والسياسية. يعني لا بد بداية من التكلم عن الديموغرافيا المصرية. اليوم تعداد السكان المصري ما يقارب 120 مليون إنسان مصري، 107 منهم في مصر حقيقة والباقي في الخارج. يوجد في القاهرة والجيزة بصفتهم كتلة واحدة ما يقارب 19 مليون إنسان، في الإسكندرية ما يقارب 6 مليون إنسان. الشيوخ أو كبار السن قليلين جدا، 5% من تعداد السكان، ما فوق 65% أو ما فوق 65 سنة في الأعمار. معدل النمو مقبول نسبيا 1.5%، يعني توقعات التعداد السكاني في سنة 2050 ما يقارب 170 إلى 180 مليون إنسان مصري. طبعا السكان المصريين أو الشعب المصري هو شعب مؤمن، ليس جميعه متدين حقيقة، منقسم. الإسلام السني هو المذهب الرئيسي وهو الدين الرئيسي لأغلب سكان مصر، ويوجد أقلية قبطية، أقلية ليست كبيرة جدا ولكن أقلية واضحة يعني، وديانات أخرى كالكاثوليكية وغيرها، لكن يعني لا تذكر في الأرقام. الواقع الإسلامي يعني السني أيضا منقسم، يوجد قسم واضح للسلفية وقسم واضح للإخوان المسلمين، يوجد قسم واضح للأزهرية أتباع الأزهر الشريف، ويوجد كثير من الناس يعني المتمسكين بالدين بدون الانتماء لجماعات إسلامية في هذا الطرف أو ذاك، ويوجد ناس ليس لهم ارتباط ديني، يعني كما يقولون ارتباط اسمي بالدين. هذا فيما يخص الواقع الديموغرافي حقيقة في مصر. أما فيما يخص الواقع الاقتصادي، والاقتصاد يعني أهم قضايا البقاء للشعوب حقيقة، الناتج المحلي الإجمالي المصري اليوم 400 مليار دولار تقريبا، وهو رقم بسيط يعني ليس كبير جدا. يعني من ما يعكس مثلا الأداء الحكومي في القضية الاقتصادية قبل الدخول بتفاصيل الاقتصاد، وهي من الأشياء المضحكة حقيقة يعني. في نادرا ما تكون، ليست نادرة منتشرة كثيرا، لكن هذا سيتبين معنى دولة تلو الأخرى. لكن حقيقة مما يضحك أن الإيرادات الدولة 2 تريليون جنيه مصري، ليس دولار، ولكن الإنفاق الحكومي 3 تريليونات جنيه مصري. هذا يعني أن هناك عجز ما يقارب 1 تريليون جنيه مصري. السؤال هذا 1 تريليون ماذا يفعلون به؟ هو سداد فقط لفوائد الديون المتراكمة على الدولة المصرية. تدفع مصر أكثر من تريليون جنيه مصري سنويا فوائد الديون. إذن هي تقوم أن تستدين، لماذا؟ لتسد فوائد الديون. يعني هذا الشيء مضحك، يعني ككوي الثلج تتوسع وتكبر بشكل متسارع جدا حقيقة. هذا يعكس أن البلية العظمى اليوم أن مصر عندها مشكلة اقتصادية كبرى، وأنها تلجأ إلى الدين بشكل مفرط، وأن الأداء الحكومي لا يتناسب مع واقع البلاء الاقتصادي لهذه البلاد. الاقتصاد المصري يعني متنوع عموما كأغلب الدويلات العالمية، كونها أصبحت صغيرة وهي تصبح أصغر ثم أصغر. هذه الدول والدويلات العالمية أغلبها تعتمد على أشياء أساسية من التعليم والصناعة والمواصلات وغيرها، تحاول الدولة أن تأخذ نسبتها. طبعا أغلب إيرادات الحكومة المصرية هي من الضرائب، يعني لا يوجد كثير من المشاريع المصرية والإيرادات الأخرى. يوجد إضافة للمشاريع التقليدية أو للقطاعات الاقتصادية التقليدية، يوجد المواد النفطية، يوجد بعض النفط والغاز في مصر يساعد الحكومة،
ويوجد قناة السويس يعني، وهنا الفضل لأسرة محمد علي باشا. يعني قناة السويس تساهم أيضا بشكل إيجابي في الاقتصاد المصري يعني. وللأسف اليوم وطأة الدين الشديدة في مصر يعني تدفع بالحكومة بماذا حتى تبقى على الحكم المصري كما يقولون، تدفع بهم بماذا؟ أن يقومون بالتنازل عن قناة السويس عبر خصخصتها. طيب الشعب يعني يتنفس من هذه القناة في الناحية الاقتصادية، فيعني إذا خصخصتها من أين ستأتي بإيرادات أخرى للدولة؟ ستزداد الديون وتفلس الحكومة بشكل كامل. يعني هذا المتوقع خلال الفترات القادمة. طبعا يوجد تدخلات خارجية، مساعدات في الديون عبر الأطراف الخليجية وغيرها. لن ندخل في التفصيلات حقيقة، نتكلم اليوم عن حقائق الاقتصاد. إذا يعني أسرة محمد علي باشا لعبت دور إيجابي في هذه القضية. ويعني أسرة محمد علي باشا جعلت مصر مركز استراتيجي للنقل العالمي الحيوي البحري. يعني قناة السويس اليوم أغلب النقل البحري من الشرق إلى الغرب يمر عبرها، يعني عبر المتوسط وعبر قناة السويس. وهذه القناة تعتبر يعني رمز عالمي ومكانة عالمية رفعت مصر بشكل واضح يعني في هذا الإطار. يوجد المواد المعادن يعني كالفوسفات وكالجبس وغيرها. الفوسفات منتشرة في المغرب وفي الصحراء الغربية تحديدا بشكل واسع. هذه المادة منتشرة عموما في شمال أفريقيا. ومعادن أخرى ليست كثيرة. يعني مصر ليست جدا غنية كغيرها، ليست غنية كالخليج مثلا في الإنتاج النفطي. بالنسبة للصادرات والواردات للأسف أيضا هناك وطئة ضغط في الصادرات، فصادراتها أقل من وارداتها ما يقارب 20 مليار. والمضحك أيضا أنها تستورد نفط وتصدر نفط. يعني هي تصدر نفط، تقوم بتكرير النفط أحيانا وتقوم ببيعه ليس أحيانا يعني بجزء من عملياتها، فتقوم ببيع نفط مكرر وتستورد نفط مكرر. من الأشياء المضحكة أيضا في النظام الاقتصادي المصري. هذا فيما يخص الاقتصاد المصري. يعني مجمل الكلام عن الاقتصاد المصري عندما نتكلم عنه نتكلم عن دولة ضعيفة اقتصاديا تحتاج دعم كبير. هذه الحكومة أو الحكومات أو الحكم العسكري حقيقة خلال فترات تطوره منذ سقوط الملكية إلى اليوم لم يأتي بإنجازات يعني ترفع مصر كدولة عالمية كما كان في فترة مثلا أسرة محمد علي باشا. في القضية التاريخية المصرية والتكلم عن التاريخ المصري نجد أن مصر يعني بدأ توحيد المملكة المصرية ما قبل الميلاد منذ سنة 3200 قبل الميلاد حقيقة. والمعروف الفراعنة العظام يعني كما يقولون من حكموا مصر لفترات جيدة وواسعة في التاريخ المصري. هذا الحكم الفرعوني انتهى بحكم فارسي لفترة، ثم بدأ الحكم اليوناني، ثم أتى الحكم الروماني في الإمبراطورية الرومانية المعروفة التي انتشرت حول المتوسط بشكل شامل. يعني فكان العناصر الرومانية جزء من هذا المجتمع في بلاد الشام ومصر وغيرها. من هزم الرومان؟ ولادة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والفتوحات الإسلامية في الخلافات الراشدة زمن سيدنا عمر بن الخطاب دخلوا مصر وحكموها، فبدأت تصبح مصر جزء من العالم الإسلامي، جزء متمركز. تطورت هذه من الخلافة الراشدة إلى الخلافة الأموية فالعباسية، وعبر الخلافة العباسية كان هناك الحكم المملوكي، وكان هناك فترة هي الوحيدة التي كانت حكم شيعي للدولة الفاطمية، وهي كانت عاصمة الدولة الفاطمية كما هو معلوم يعني، إلى أن انتهى الحكم بيد العثمانيين. وكان آخر سقوط العثمانيين على يد محمد علي باشا، وآخر ما بقي من آثار مصر في الحكم الإسلامي والقوة التاريخية لمصر كما كان عالم يرى إذا كان حكم السيد محمد علي باشا حقيقة لهذه الدولة. فهذا هو تاريخ مصر. يعني عندما ننظر إلى البشرة المصرية فنجد هناك الأسمر وهناك الأقرب إلى الأسود، ونجد هناك عناصر بيضاء. هذه العناصر تعزل العناصر التركية والمملوكية والشركسية والرومانية وغيرها، بالإضافة للاحتلالات التي حدثت كالاحتلال الفرنسي والبريطاني. كل هذا ساهم في تطوير الشكل الديموغرافي العرقي نسبيا لبعض العناصر في القاهرة وغيرها على سبيل المثال. هذا هو واقع مصر حقيقة. تمتاز مصر بالسياحة لوجود الإهرامات كتاريخ في هذه الفراعنة أو تاريخ الفراعنة عموما. يعني في الكلام المنطقة شرم الشيخ اليوم والغردقة تساهم في تطوير السياحة المصرية. كثير من السياح الروس وغيرهم يأتون إلى هذه المناطق بحثا
عن الحياة البحرية الشمسية أيا كانت المسميات. إذا مصر يعني حتى تعود رائدة لابد لها من أن تغير ربما نظامها السياسي بما يحقق عودة هذه الدولة المهمة في موقعها العالمي والتاريخي.